En Europe وخاصة في فرنسا باش تتعرض لبرشا معناها des challenges، صعيب انهم باش يقبلوك في restaurant، surtout un semi-gastro ولا un gastronomique. بالنسبة لهم هما راهو تعرف كي طيب كان كسكسي وتاجين. ذاكر البجاوي، un chef tunisien، عمري 35 سنة البارح عملتهم. Actuellement نخدم في فرنسا، في جنوب فرنسا بحذا موناكو. Mon parcours بدا من الاول يعني كلاسيك، مغروم برشا بالكوجينه. عملت une formation، عملت un CAP en cuisine et pâtisserie في تونس. من بعد j'ai enchaîné، خدمت شوية في des restaurants، des hôtels. اصعب moment كي ما تلقاش l'appui nécessaire باش تعمل الحاجات اللي انت تحب تعملهم. واحسن حاجة تنجم تصير الشيف وقت اللي à l'inverse يلقى les moyens nécessaires باش يحقق حاجة هو يحب يوصل لها. اول حاجة l'expérience هي اللي تصنع شيف. اليوم malheureusement نشوفوا ناس avec 1 ou 2 ans d'expérience il s'autoproclame chef. وهو باش تكون شيف يلزم beaucoup d'expérience، على خاطر l'expérience هذيك باش تحطك في des cas de figure différents. Avec les cas de figure هذوك باش تتحط فيهم durant ta carrière، هذا اللي c'est ce qui va te forger باش يردك chef. ال domaine تاع الكوجينه في تونس شاد ثنيه باهيه، قاعد يمشي doucement mais sûrement. نكتشف كل مرة في des jeunes talents يخدموا في حاجات مزيانين على الاخر، ils sont branchés، يحبوا يكتشفوا، يشوفوا حاجات جديده. يعني الناس كيف تحل انستغرام وتشوف حاجات ça intrigue، يولي يحب يشرشي ويشوف ويفهم هذيك كيفاش تعملت ويحب يعمل كيف كيف ولا يعمل ما خير. Donc حاجة باهيه. توصل à un certain niveau تلقى روحك restreint، on n'importe pas beaucoup de choses في تونس، تقعد يعني محصور في les produits locaux نتاعك انت هذوك اللي تخدم فيهم، ما تنجمش تشوف وتخدم des produits اخرين. ثاني اهم حاجة بالنسبة لي متشدد ال palais نتاع التونسي، نحبوا يعني كان les goûts اللي نعرفوهم، ما ناخذوش risque باش نذوقوا حاجة جديده، وهذا ça frustre le chef. ومن بعد بالطبيعة تجي ال mentalité وال matériel وبرشا حاجات يجيو بدرجة درجه اخرى. نميل les plats نجم تقول entre guillemets végétariens والا بال les produits de la mer مالح. انت و les humeurs. احسن plat تونسي بالنسبة لي انا روز جربي، باستا ايطاليا. قبل كنت réticent شوية من ال cuisine asiatique، ما تعجبنيش ياسر. كيف مشيت وذقت غاديك وشفت les produits وكيفاش يخدموا كل شيء، j'étais ébloui par la cuisine thaïlandaise وخذيت منها. يعني تلقى اليوم ديما des touches من les produits نتاعهم في خدمتي. Ducasse يعجبني، principalement méditerranéenne، ونلقاو برشا برشا les produits de la mer في les cartes نتاعي. من اكثر les expériences qui m'ont marqué حتى لليوم هي ال participation في Top Chef Monde Arabe. تقابل شيفان جدد، وهذا كل يخليك تكبر وتبقج في الكوجينه، خاطر يعني عبارة باش تسافر اما انت en même temps في بلاصة واحدة، ما باش تسافر من بلاد لبلاد. Je suis en train de chercher les concours اللي موجودين un peu هكا في فرنسا ولا en Europe pour acquérir plus d'expérience، باش من بعد ان شاء الله واحد ينجم يشارك في le must اللي هو ال Bocuse d'Or. اما معناه كيف يشارك، يشارك رزين وصحيح وينجم يعمل حاجة باهيه ان شاء الله. C'est un domaine اللي يطلب منا برشا برشا برشا، وقد ما تعطيها قد ما تعطيك، et ça finit toujours par payer. Il suffit واحد يكون مغروم، ما يحسش روحه يخدم، يحس روحه voilà يعمل في passion نتاعو، قاعد il avance petit à petit. هذه النصيحة نتاعي.